تو في partie 2 installation JDK كما تشوفوا téléchargement فيك كملناه. exécuter comme administrateur, oui. Welcome to the installation. Next. Development tools, source code, public GRE. باش نشوفوهم بعد ان شاء الله. Cliquez sur modifier pour installer Java dans un dossier différent. Par défaut l'installation تصير في C program file Java GRE. باش نخلوها par défaut. نعديو suivant. 3 billion devices run Java. 3 بليون ماكينة ديجا انستالي فيها جافا، و جافا لا لونغاج لا بلو utilisé dans le monde. هوني الران الأولى في الديفلوبمنت بلاتفورم. كلوز به توا كي نعمل جافا فيرجن ماشي باش تعد. علاش؟ خاطر ما سكرتش الانفيت دو كوموند. نسكروها ونعاودو نحل CMD exécuter comme administrateur ونعاودو جافا اسباس تيري فيرجن. تعدت. تو نشوفو نجربو جافا كومبايل جافاك اش به. تو نشوفوها علاش به. توا به توا باش نمشيو باش نعملو configuration صغيرة. ordinateur, propriété, paramètres système avancé, variable d'environnement. تبعوني لنا باش نعملو ان variable جديد باش نسموه جافا هوم باش نحطو فيه الباث نتاع الانستالاسيون نتاعنا في السي دو بوان بروجرام. خاطر نورمالمون 64 جافا JDK نسحقو لللين هذا نعملو كوبي كولي نسي به. هذا الجافا هوم بتاعنا. نجيو لنا نشوفو في الباث باش نشوفو في الانستالاسيون اش صار. سي دو بوان بروجرام داتا اوراكل جافا باث. هذا يتزاد كي نحيو واش باش يصير به. باش نحيوه اوكي باهي لازمنا نعملو اوكي باش نرجعو به.
نرجعوا جافا version لا نسكروا نعاودوا نحل cmd v2 commande exécuter comme administrateur et java-version ب جافا n'est pas reconnu ب رجعت كالعادة. توا باش نشوفوا اكل جافا هوم كيفاش تحققوا له. باش نهزوا توا في اللين في الباث تاعنا حطوا جافا هوم لا فالور دو جافا هوم بوان سلاش في خاطر حاشلنا بالدوسي بين اللي في وسط الجافا اللي في وسط الجي دي كا به pourcentage اللي هي يعني لا فالور دو جافا تيري عملتها بالويت تيري هوم جافا هوم به هذيا لا فالور دو جافا هوم ديما بوان فيرغول. لكن باش حاشتنا بالدوسي بين اللي في وسط الجافا هوم في وسط الجي دي كا دوسي دانستاسيون تاع جي دي كا. توا اوكي cmd java version عملت غلطة يسار بارامتر سيستم افونسي فاريابل دونفيرونمون جافا هوم يمكن كتبتها بالغلط تيري بالسيس به او هذايا اكزومبل يعني باش نبداو نثبتو بالكدا اقل فيرغول اقل تيري بوان فيرغول غلط تعدى غلط متعداش جافا تيري بالسيس عملت به تيري بالسيس باش نعملها بالويت وباش نبدلها بالويت جافا هوم بالويت به جافا هوم version توا تعدت جافا version 1.8 به فيرسيون دو جافا 1.8 جافا تريد مارك SE Thunder Edition Runtime Environment. هذا يعني TM يعني تريد مارك اللي هي الكوبي رايت نتاعهم يعني المو ريزيرفي بار لوراكل به جافا هوت سبوت تي ام كيف ذا فيرتشوال ماشين 64 بيت به. توا باش نتعداو شوية تيوريك وباش نرجعو للبراتيك. ثم ليان باش نخليهولكم بعد متاع اليام تاع لي دوكيمون ولي كور نتاعنا نتاع ماديموزيل فناجي لي زاتولي باش نخليهولكم بالطبيعة. الليان ذا باش بعد نعمل باش نلقاو الليان l'atelier numéro 1 framework de persistance به atelier framework de persistance به. نبدأ عنا ساعة l'atelier كيف configuration et installation de l'environnement de travail. Notion théorique, rappel JVM Java Virtual Machine. Suite à la compilation d'un code source Java, l'output n'est pas .exe mais des fichiers .class. Ces classes sont des bytecode Java qui sera interprété par la JVM. JVM interprète le bytecode dans la machine et l'exécute. هذه كما شفتوا الجي في ام به. بعد تشوفوا هذه بالضبط كيفاش تصير في البراتيك به. جي ار او Java Runtime Environment, c'est l'implémentation propre à ça de la JVM qu'elle appelle GRE. Vous avez besoin d'avoir un GRE installé pour exécuter n'importe quel programme Java. Le JDK,
Java Development Kit est utilisé par le développeur. Il contient le JRE pour exécuter les programmes, plus les outils nécessaires pour développer et compiler un programme Java. JDK comprend, entre autres, le compilateur java.exe, l'application Java, launcher java.exe, etc. Vous avez besoin de JDK si vous voulez écrire et compiler vos programmes pour l'exécution des programmes Java. JRE est suffisant. Dans le cadre de cet atelier, nous allons utiliser la version JDK 1.8. شوفوا لنا مع بعضنا الشيما هذا relation entre JVM, JDK et JRE. به Java Source Code تعال على Java Development Kit اللي هو JDK exactement في الجافا كومبايلر هو اللي كومبيل ويعطينا الجافا بايت كود. هذايا جافا بايت كود يتعدى على الماشين فيرتويال اللي هي جافا فيرتوال ماشين جي في ام اكزاكتومون في الجي تي اي جي اي تي كومبايلر اللي شفناه بكري في ليفولوسيون دو جي تي كا باش يعطينا بعد امبليمونتاسيون وتعطينا الريزولتا في جافا ران تايم انفايرمنت جي ار او. شوفوها باش نزيدو نبينوها اكثر. هذا يساي ماش صح نقولو به باش نصورو شويه. اولا عندنا كود جافا به كود جافا باش نسهلو على الواحد به مش نكتبو كود كامل. 48 تيست بوان جافا نكبر شوي في الكتابة به التيست بوان جافا ذاي كود جافا كلاس اللي هو به فيه به المهم هاي باش تعدى كيفاش باش تصيروا الكومبيلاسيون تاعو كومبيلي كومون باش تعدى على الجيديكا الجيديكا اللي هي جافا ديفلوبمنت كيت. ثم حاجة اسمها الجافا كومبايلر. الجافا كومبايلر هذيا نبدلو شوية لي كولور تعال تتكحل برك جافا كومبايلر اللي هي جافا كومبايلر تعطينا تو ما عادش بوان جافا. ايش باش يصير شو لي بوان كلاس به باش تعطينا تيست بوان كلاس تيست بوان كلاس اللي هو شنو اللي هما جافا بايت كود. يعني 5 نكتب به شفناها بكري لنا جافا بايت كود نكتبوها جافا بايت كود به مسيرش جافا بايت كود.
الجافا بايت كود هذا باش تحدى الى حد الان هذه الكومبيلاسيون تاعنا. بعد ليكزيكسيون كيفاش باش يصير؟ تعدى هذا أول هذا به الجي جافا ران تايم انفايرمنت في وسطها الجي في ام، والجي في ام هذايا عندها سيرفيس اسمه الجي اي تي كومبايلر، شفناها بكري. الجي اي تي كومبايلر دخل كلاس بون بيت بون كلاس تيست بون كلاس باش تعطينا توا الامبليمونتاسيون تاعنا. سير امبليمونتاسيون امبليمونتاسيون ايش باش يصير؟ باش ترجع لنا البروغرام نتاعنا ماي بروغرام ريزولتا دو بروغرام ماي بروغرام وانتهى. ريتو توا الحكاية هذه الكل بتشوفوها براتيكمون كيف تصير به. سيت بوان نجي نعملو ورك سبيس ورك سبيسز خير ورك سبيسز يا عندي ورك سبيسز هذا باهي نسميوها سن فورماسيون جافا nouveau work spaces في وسط الورك سبيسز ايش نسموه به تيست بار تيست. في وسط التيست باش نعملو كلاس جافا حلو النوت باد باش نعملو نكتبو كود كلاس جافا عادي public class test public static void main به. شوفوا لونغاج جافا جي جافا به string اس ماجوسكيل راهو string بالاس ماجوسكيل
اوه لا اله الا الله سترينج لان عيطتك فيه به تو في وسطها باش نخدمو تو لان اش باش سيستم لو اس ماجوسكول سيستم اوت برينت ولا برينت ادين ولا برينت معناش واش به هلو وورد عنا لأن ما ننساوش بوان فيرغول باهي سيستم اوت تك باهي باش نحي البوان فيرغول كوم كوا غلط سي بون باش نشوفو حكاية باهي نرجعو اورديناتور سي دو بوان فورماسيون جافا او ورك سبيس تيست ايش نسميه لازم نسميه نفس اسم تاع الكلاس تيست بوان جافا انريجستري تو بالسي ام دي باش نعملو كومبيلاسيون تاع اولا نمشيو بين سي دي استغفر الله سي دي نمشيو للليان تاعنا كوبي تيست دوسي سي دي كل به تو باش نعملو كومبيلاسيون في وسط تيست للكلاس تيست بوان جافا اوه جافاك اواني توا طلعتلنا البوان فيرغول لولو علاش عملتها بالعين باهي تو سي بون الجافا التيست بوان جافا ديجا كومبيلي ولت جافا نورمالمون تيست بوان كلاس باش تولي باش نجيو نشوفو توا في الدوسي متاعنا اوني زاد تيست بوان كلاس فيشي كلاس دونك توا كيما تشوفو هذا يورد بوان فيشي كلاس نجيو جافا تيست هلو وورد الريزولت متاعنا كيما تشوفو دونك كملتنا توا البارتي تاع الانستالاسيون دو جي دي كا نتقابلو في البارتي الثانية اللي باش تكون لي ديو Merci pour votre attention.